يقول كنت مسعد فيه ذاك الوقت فات، طحت بوقت ميشوم سهلاتك الفات. الله. نعم. بيت آخر للمرحوم سلمان الوائل يقول روح روح الله لا وياك. ها. روح الله لا وياك يل عشرتك غش، بسرق وابو الزمير هالشبكك يقش. الله. بيت آخر كل ما يهل هلال طر قلبي يكبر، أنا الحكيم الناس والعلت ما أقدر. الله. تحكي عن لسان والدته. اي عن لسان والدته، وذكرت قوله تعالى واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. نعم. اي فهي المتحدثة تقول له لو أدري تال الشيب يسطرني ينحك، لو أدري تال الشيب يسطرني ينحك، أطحر لحد ما أقوم أطلق وطرحك. الله. نعم. الله. الله. عيد هذا البيت. لو أدري تال الشيب يسطرني ينحك، يسطرني ينحك، أطحر لحد ما أقوم أطلق وطرحك. الله. أنا يقول بريسم بريسم شعرها يموج ما يرشد بإيد، كركوشة وبشاهود سبحة إجاويد. الله. الله. صنفان دمع العين، صنف شتاتي وصنف حفر بالموك خر من لهاتي. الله الله الله. فكان البيت شو يقول؟ يقول لا كسر لا رض بيه ضلع وتحنى، انحنى. نعم. لا كسر لا رض بيه ضلع وتحنى، لا أثر من طقات من شيل فنه ورم. لا كبر بان وياه حتى اشكي منه، تيهت اهل الراي قالوا له عنه. الله. تحامال صف وياي طقن ويزل بين، تحامال صف وياي، تحامال صف وياي طقن ويزل بين، بعصة كلمة الله وشق 12 عين. الله. خشبة بسفينة نوح سمرتني دنياي. الله. خشبة سفينة نوح سمرتني دنياي، وفوق ارتجت على الجيش من وشل الماي. الله. عيد هذا البيت. خشبة خشبة بسفينة نوح سمرتني دنياي. الله. وفوق ارتجت على الجيش من وشل الماي. الله. مشدود اروح وياك لتل المواصيل، شدنقر التيتان ويا الزناجيل. الله. الله عليك سيدنا عيد هذا العزيز. البيت. مشدود اروح وياك لتل المواصيل، شدنقر التيتان ويا الزناجيل. الله. رد. الله عليك. الرد يقول، هو يقول بعد موازي. نعم. اقول له بيوم الوزة وحطيت حمل بدواليك، بيوم الوزة وحطيت حمل بدواليك، مشلح فشك كرخان وتحزمت بيك. الله. الله عليك مولاي العزيز. الله. الله. أذرع ودق ثايات، أذرع وحف ثايات واطرد على الحيار، وبكيف رشنا الماي بحلوق العبار. الله. أشر اليشح على الناس والغالي سوقه، أشر اليشح على الناس والغالي سوقه، والغالي سوقه، وما تدنى على المجيوس نفسه وتذوقه. الله. ساعة وزة وشديت جرح بعلاليج. الله. ساعة وزة وشديت جرح بعلاليج، صار المثل مقلوب من تفرج الضيج. الله. أقول ماطر سلف كم يوم، ماطر سلف كم يوم، لا أريد أفوتن، خاف أذكر مشامات وارفس واموتن. الله. الله. عالواشي لا تحجون وادمنا غمان، شامو على بلقيس هدهد سليمان. الله. عالواشي لا تحجون، عالواشي لا تحجون وادمنا غمان، شامو على بلقيس هدهد سليمان. بيوت الشعر أنواع. نعم. والعدنا عدكم. بيوت الشعر أنواع والعدنا عدكم، يفرخ براس ابليس واحكيهن لكم. الله. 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 عضيت صبع البين وانا برهاتي. زين. عضيت صبع البين وانا برهاتي، يا الريده ما خلاش ضرس بلهاتي. الله. عيد هذا البيت سيد. عضيت صبع البين وانا برهاتي. الله. يا الريده ما خلاش ضرس بلهاتي. الله. اللي يعبر الغربيل غالب نقاله، اللي يعبر الغربيل. غالب. غالب نقاله وزحمل يظل مخبوط وي النخاله. الله. بيت يقول اخ اش كثر خسفات شايلها مقفاي. اخ اش كثر خسفات. اخ اش كثر خسفات شايلها مقفاي، يركد على السنسول من ينزل الماي. الله الله. عيد هذا البيت. اخ اش كثر خسفات شايلها مقفاي. شايلها مقفاي، يركد على السنسول من ينزل الماي. الله. زخ ودول مرعاد. توضيح المشاهد، المرعاد الغيم. نعم واضح. زخ ودول مرعاد ما هزن مفزاع، ودمع امي لما انطاح لا يمن للقاع. الله. الله عليك. بيت اخر يقول ركاتلك بجلاي ما اشكي منها. ركاتلك بجلاي ما اشكي منها. ما اشكي منها المثجل ونسهر فاس رجلين ابنها. الله. هذا العمق اللي حكينا عنه. الله عليك. ركاتلك بجلاي ما اشكي منها المثجل ونسهر فاس رجلين ابنها. بارد يصل ملقاه بلا ضحكة سنون، ضيج القبر أسلا ولا ضيج العيون. كون الوقت يندار واخذ لبيماط، شا شلون دقات الزماط. لدال فيت وياي، لدال فيت وياي غمن وشريتك، صوج انا قبل بساعة ما قدريتك. الله. اللي يدري ليش يلوم وبكلمته يبز. اللي يدري ليش يلوم. اللي يدري ليش يلوم وبكلمته يبز. وبكلمته يبز، مو يدري حتى القاع من تشبع تنز. الله. حيار العلب بن رباح وبصدره محطوط. حيار العلب بن رباح وبصدره محطوط، ويهك لمن مريت اثقل ثلث غوط. الله. الله عليك سيدنا العزيز. حيار العلب بن رباح وبصدره محطوط، ويهك لمن مريت اثقل ثلث غوط. الله. الله عليك. الكبر مو بعضاك وتحنى ضلعك، سود الليالي سمومهن شيل فنك. والكبر بالدلال مو كبر سنك، خل عقلك بميزان لا يشت منك. الله. يقول ما ترضى روح تروح للماصخ الزاد. ما ترضى روح تروح للماصخ الزاد، مبخوت ظل للموت وبهذا لعنة. قد ما جرعت هموم ومحنظل عضاي. الله. عظم وتفن الدود وتمضمض بماي. الله عليك. الله عليك مولاي العزيز. جميل.